السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير وان شاء الله تكونوا على عافية كما يقولوا. المهم اليوم جيناكم على مواطن عادي كيفاش يقسم المدخول تاعه. هذا الفيديو يصلح للناس اللي راها باغية تتزوج باش يعرف روحه وين راه ماشي، est-ce que يقد est-ce que ما يقدش. على بالنا اللي كلشي بالمكتوب ومنا ومنا، بصح 1 + 1 = 2، كلشي بالمنطق، ما كانش حاجة كما يقول لك السماء لا تمطر ذهب. المهم والناس اللي راها في البداية تاع الزواج، انا هاد الطريقة بديت نستعملها، ما نكذبش عليكم، وليت نحس باللي الدراهم راهم يطيحوا لي، راهم يخونوهم لي من قوة الغلا، مش قاوش نحكيو عليه راكم تعرفوه. استعملت هاد الطريقة وليت نمركي نسجل يعني في الشهر كل المصاريف باش نعرف روحي وين راني ماشي، وين راهم الدراهم يروحوا وين منا، باش تقدر تسير الامور. المهم لقيت عندك مصروف تاع مواد غذائية، تمشي عند grossiste ولا باش ينقاموا لك شوية moins cher وضربه واحده، surtout اللي ما عندهاش l'auto ولا باش ما يقعدش كل خطره روح للحانوت روح منا يعيطوا له. عندك على الاقل 800,000، 8000 دينار جزائري باش تجيب صوالحك، منها زيت منها كلش، كاع الامور اللي تتعلق بالمواد الغذائية. هذه درنا 800 من هي، حطينا 800. المهم عاود كاين عندك الخضره، الخضرة minimum minimum، زعما ما قلناش تاكل الفاكهة الشابة وتاكل منها على الاقل. وهذه راني داير تجربه نتاع متوسط الدخل تاع 4 ملايين، يعني الجزائريين الاغلبية تاع الموظفين 3 ملايين ونص، 4، 5، كاين اللي يجيبوا اكثر كاين اللي يجيبوا قل، حنا درنا خير الامور اوسطها. عندنا الخضرة 1500، 1500 دينار، 150 الف، طيح لك في الشهر 600 الف. ها هي ديك درناها من هي. خصك ديرهم في كل حاجة ديرها في enveloppe ولا ديرها على جهة، ما تخربش فيها باش ما تطيحش en panne. عندك انترنت، انترنت راك تعرف بلي دير تاع الدار للدراري باش يستعملوها، ودير روحك انت باش كي تكون في الخدمة ولا تكون بعيد. عندك تاع الدار تنقام لك 210 mille ولا باش تخلص التليفون تاعها وتخلص الانترنت، وعندك تاع ال portable 1000 دينار، ما نحسبوش ديك ال 5000 ولا ديك 2000 اللي يزيدوها، طيح لك 310. عندك مصاريف تاع الغاز ل l'auto، كيما انايا يتبعوني جماعة الارفانتيه بزاف، ولا transport اللي ما عندهاش l'auto، على الاقل عندك 200 الف. اللي يخدم شوية بعيد ولا على الاقل 200 الف، كاين اللي يكون يخدم قريب طيح له اقل. المهم الفطور تاع الخدمه، الفطور تاع الخدمة مانيش نقول لك انا يضرب سكالوب وضرب ضرب سكالوب، كنت تقرا ولا كنت تخدم في سوناتراك ولا نافطال ولا كنت دير تاجر، ولا مادامك موظف وقبلت بها ما لا ضرب carême، carême بطا وكاس jus تاع الشربات يدير لك cancer في l'estomac. المهم طيح لك 200 الف، 2000 دينار، هاي ديك ديرها من هي على جهة. عندك مصاريف السيارة l'auto، مادام راها عندك باليه ولا حتى تكون عندها 10 سنين ولا 7 سنين ماشية، راك تصرف عليها، خطره vidange خطره منا خطره منا، المهم راه عندك مصروف عليها كل شهر، ما نكذبوش على رواحنا. ديك 450، اصحاب اللواطه راهم يفهموني، عادة الى ما اكثر. مصاريف تاع الاولاد، الاولاد خطره شري لهم حاجة، ما نهضروش على القش تاع تشري لهم manteau، تشري لهم حاجة لبسه شابه، ولا رانا على خطره خطره تخطف لهم ديك الحاجة ولا صوالح تاع القراية. على الاقل عندك ديك 400. راني نهضر لك عائلة اللي يكون عندها الدراري، باينة بلي حنا كي تزوج باينة بلي تجيب على الاقل ثلاثة، ولا حنا ماشي كيما الكوري يجيبوا واحد. عندك الضوء والماء، الكهرباء، الضوء راه غالي، على الاقل يجيك واحد 600 الف في الشهر، كاين اللي يجيه 1,1 مليون، كاين اللي يجيه 1.5 مليون، انا قدامي كاين اللي يجيه 1.5 مليون ولا اكثر، خاطر ولينا نستعملوا، كاين الدار اللي فيها زوج تاع التيليات وفيها الانترنت ومنا، الضوء ما ولاش كيما بكري. وزيد الماء راه ماشي تخليها حتى يجيك الفاتورة ومن بعدها تحصل تولي تسلف كل شهر، قلع لها على جهه، راها 400 الف، لخاطر كنت تضرب لها حساب في ال3 شهور راها تجيك الضوء ديك 600 700، وزيد لها الماء، اما لا راك تاكل الضوء تاكل واحد 200 الف، والماء تانيك واحد 150 ولا، المهم تخلي لها ديك 400. الطبيب والدواء، ما كانش الدار اللي ما راهش فيها مريض، ما تقوليش انت متشائم ولا، هذا واقع ومنطق. ما كانش الدار يا بوك راه مريض يا امك يا انت يا ولادك يا، المهم تخلي لها ديك 300. الطبيب التالي راه يخلص عليك 200 الف تالي، ما نهضروش على les analyses ولا les analyses، الا موظف وما عندكش convention ولا ما عندكش حاجة، ما لا الا روح دير النعناع ولا دير النوخه. يعني ما تمشيش عند مصاصين الدماء. في اللحم ما نهضروش عليه، اللحم الاحمر هذاك ينساه، ولينا كيما المصريين اللي كنا نتفرجوهم بكري، ينساه اللحم، ماشي قادر يتشكوا. ولا اللي يصرف للدار راه ويسمعني راه عارف واش راني نقول. اللحم مستحيل عليك باش تاكله، اي روح للعراس ولا للوعادي ولا تبع الوعادي. ولا اللحم الاحمر عندك تشري دجاجه ولا تشري نص دانده وتوكلهم خطره خطره الحوت في الشهر ولا، اما لا تخلي لهم ديك 200,000. المجموع طيح لك 3 ملايين و850,000. ما هضرناش على تشري روحك صباط ولا تشري روحك فيستا ولا لدارك ولا هذيك، ما هضرناش عليهم، هذيك انساها. المهم تبقى لك 150,000، ديك 150,000 دبر راسك. يعني الا ريحت في طابله وبغيت تخلص القهاوي على صحابك، طلب البركة من عند الله. سمعتني؟ هذا اللي راه باغي يتزوج باش يعرف روحه وين راه ماشي، الا يخلص 4 ملايين ولا 3 ملايين. وما داك اللي يخلص مليون و800، انا من عندي انا نقول لك وليدي حرام عليك تتزوج. قال لك: من استطاع منكم الباءة فليتزوج، ما قالكش ودي تزوجوا. يعني الواحد روحه يعرف روحه وين راه ماشي. واللي راه بادي في الزواج باش ما يقعدش حاصل ويقعد يدير في الدين ويدير في السلفية ويدير منا ويسلف على الناس، انا تبان لي يستعمل هذه الطريقه، على الاقل بالك شوية تسلكك، تولي تعرف روحك. sinon تولي تحسب، تولي تدخلك الشك في الناس راهم يخونوا لك الدراهم من جيبك. المهم هذه تجربه بغيت نتقاسمها مع احبابنا اللي راهم يتفرجوا فينا. انا ما عنديش مشتركين بزاف، بصح معليش، اللي راهم يتبعوا فيا فيها بركه. انا عمري قلت للناس اشتركوا ولا قلت لهم ديروا لي j'aime ولا partagez ولا تفرج وصاي، ما دير j'aime ما دير partage. طيب خوتي، وان شاء الله تكونوا بخير، والله يجعل ربي يرزقكم. يلا يسهل ليا. وهذه الجماعة اللي ما كارينش، اللي ما كاريش، اللي ساكن مع الشوابين دارق ومدرق راسه ولا صابر ولا عنده كاش دويره ولا حاجه. اما اللي كاري ويخلص 2 ملايين ومليون ونص نتاع Alger، مش عارف شحال يخلصوا، بالك فايت الزوج. انا نهضروا على الولايات الداخليه، يخلصوا مليون ونص، الكريه التالية مليون ونص. فهذاك انا نقول له كما قال عادل امام في المسرحية نتاعه: اتكل على الله واشتغل رقاصه.